سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله. اليوم قناه سوسو اند فاتي اختارت تشارك معكم واحد لاطارت بكريمه الحامض مع كل اسرار النجاح ديالها. يلا بقاو معنا باش تتابعوا الطريقه. المهم البنات، هاد لاطارت غيكونوا فيها 3 المراحل. المرحله الاولى غتكون عباره عن بات صابلي، عجينه الصابلي. المرحله الثانيه هي كريمه ديال الحامض. والمرحله الثالثه غيكون عباره عن مورانغ فرنسي. المهم البنات، انا دابا غنبدا معكم المرحله الاولى اللي هي بات صابلي. اللي غنحتاجو ليها 100 غرام ديال الزبده، 30 غرام ديال اللوز غتخليوه بقشوره وطحنوه مزيان حتى يتنيل مزيان. قشره ديال الحامض، اللي ما عندوش القشره يمكن له يعوضها بالفاني. صفر بيضه، 200 غرام ديال طحين ديال الحلويات الممتاز، و 30 غرام ديال سنيده. نبداو على بركه الله. غتاخدوا البنات الطحين، تزيدوا عليه الزبده، ديما لاباط صابلي عندنا كميه طحين كنديروا نصها زبده. هاد المكونات غادي نديروهم هكا، نرملوها مزيان. الطحين نرملوه بالزبده مزيان. اللي ما بغاش يدير اللوز يمكن له ما يديروش ويعوضوا غير بالدقيق هكا. غير بصبعنا نخدموه. شفتوا؟ نزيدوا اللوز، من بعد ما نرملو العجينه ديالنا. راه فاش غادي نزيدوا لها اللوز غادي تزيد ترمل لينا. نخدموها غير بصبعنا. الا دلكتوها البنات راه عرفوها ما تصدقش ليكم، غادي تخسر. هي كتبغي غير هكا، غير بالصبع هكا. تندخلو مزيان الزبده، نزيدو عليها ديك 30 غرام ديال اللوز. صافي، ونخدمو هكا بصبعنا. نزيدو عليها سنيده، انا نديرها لكم بمعلقه. واحد، جوج، جوج معالق كبار ديال سنيده وحده مع مراش. المهم هانتوما تلقاو المقادير مضبوطه ان شاء الله في صندوق الوصف. انا نخلي لكم كلشي مضبوط. هي سنيده راه كتبقى على حسب كل واحد، على حسب الحلاوه. هي راه كنديروها غير باش تتحمر لينا العجينه وصافي. اللي ما كيبغيش الحلاوه بزاف راه ما يديرهاش. نزيدو القشور ديال الحامض ديالنا كما قلت لكم، يمكن لهم يتعوضوا حتى بالفاني. وحنا كنخدموا.
نزيدو الصفر بيضة، نخدمو العجينة ديالنا. صافي نبداو نجمعو فيها. نتوما شفتو غير هكا، ما تدلكو ما والو. صافي هكا راه العجينه ديالنا تجمعات. غنديرها شويه في الثلاجه ترتاح لينا ونلبسوها على القالب. وفي هذا الاثناء غندوز نصايب معكم كريمه ديال الحامض. المهم البنات هي العجينه ديالنا. دابا غادي نطلقوها ما بين جوج ميكات ونديروها في هذا المول هذا ديال لاطاب. هانتوما البنات انا درتها وسط جوج ميكات. دابا نبدا نطلقها. صافي ونلبسوها على القالب. هانتوما البنات انا عندنا شويه ديال الزبده، هي ديجا راه فيها الزبده يعني ما تخافوش منها، غير انا باش نتاكد انها ما تلصق ليا ما والو غادي نزيد هنا شويه. نرش ليها شويه ديال الطحين. ما نخليوش فيها الطحين بزاف. هانتوما بحال هكايا صافي ونلبسو العجين. المهم الا زعما هكا ما جاتكمش راه تكملوها غير بيديكم بحال هكا.
صافي حتى تنقادوها كامل. هانتوما البنات من بعد ما لبست القالب ديالي بالعجين ديال الباط صابلي غادي نتكوها هكايا بالفورشيط. ضروري تكوها. نديرو بابي سيفاليزي نديرو عليها الحمص. نقلوها بالحمص. هاد الحمص البنات راه ما كيضيعش، غير خبيوه فين ما تبغيو تخدموا شي حاجه ديال بحال هكايا راه كديروا، راه تيبقاو بالعوام والسنين. صافي ندخلوها للفران. هانتوما البنات ندخلوها للفران نشعلو عليها من التحت حتى طيب وتبان لينا شدات فراسها. عاد غادي نحيدو لها هذا الحمص ونخليوها تحمر شويه من الفوق. صافي غير تشد فراسها ونخرجوها. ودابا غندوزو باش نصايبو الكريمه الحامض. المهم البنات هي لاطاق ديالي بعد ما كنخرجوها من الفران كتجي هكا. دابا كما قلت لكم غندوزو باش نصايبو الكريمه ديال الحامض. هانتوما البنات كنحتاجو لهاد الكريمه 100 غرام ديال الزبده، 130 غرام ديال السكر وكيبقى على حسب الذوق، كاس عنبه ديال الليمون حامض 150 غرام، 3 البيضات، معلقه ما عمرش ديال النشا. كناخدو البنات كاسرونه كنديرو فيها الليمون كنزيدو عليه السكر وكنديروه يغلى فوق البوطه. غنتسناو عليه شويه بيد ما يسخن ونزيدو عليه الزبده. وفي اناء اخر البنات كناخدو دوك 4 البيضات كنزيدو عليهم النشا وكنخلطو. ما خاص يبقاو عندنا كويرات ديال النشا ديجا مغربله. بعد ما كيبقاوش لينا الكويرات كاع في الخليط ديالنا كنجيبو داك
الحامض والسكر اللي ديجا غلا، كنبقاو نزيدوه هنايا وحنا تنطربو. كنزيدو بشويه بشويه. غادي تحسو بها تبدا تعقد حتى تنكملو كلشي. حاولوا تزربوا باش ما يطيبش لكم البيض. دابا البنات ناخذوا كاسرونه اللي شويه كبيره، نزيدوا فيها داك الخليط ونشعلوا عليه عاوتاني البوط باش يعقد لينا. بعد ما حطيته فوق البوطه تكون على عافيه ما مجهداش، غادي نبداو نحركو فيه حتى يعقد. ما نغفلوش عليه من التحريك باش ما يتكورش لينا، تبقى الكريمه مزيان. ها هو دابا بدا تيعقد لينا. حسوا به بدا تيعقد، نزيدو عليه الزيت. ناشكه ونحركو طريق. صافي بدات كتعقد علينا، شفتوا هاهي تماسكات. غنحيدوها دابا من فوق البوطه ونخليوها شويه تدفى. دابا البنات بعد ما تماسكات لينا نحيدوها. هانتوما شفتوا، ونديروها فوق لاطاغ ديالنا. المهم البنات هي لاطاغ ديالي اللي خرجت من الفران. دابا نشد الكريمه ونسرحها فوق منها. راه خليتها بردات شويه باش ما تشربش لينا الكريم. صافي بحال هكا ونديروها في الثلاجه تبرد. من بعد غادي نوجدو كريمه المورينغ. ضروري تبرد، ما ديروش المورينغ وهي ما بارداش. صافي نديرو على بابي الفريزي وندخلوها الثلاجه باش منها ما ديرش لنا فخشه من الفوق. غنخليها حتى تبرد ونرجع معكم
باش نصايبو المورانغ الفرنسي. جبدو هذا باش ما يهبش ليكم على الكريم. المهم بعد ما تبرد غنرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات هي لاطاغ ديالنا بردات، خليتها حتى بدات على خاطرها. دابا عاد ندوز نصايب معكم المورانغ. المهم هاد البنات هاد المورانغ غنحتاجو ليه 2 بياض البيض، 150 غرام ديال السكر، و50 غرام ديال الماء، بحال 4 كاس ديال العنبه، وفانيا كتبقى اختياريه، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش ما يديرهاش. كناخدو البنات طنيجره كنديرو فيها السكر، نزيدو عليها الفاني، نزيدو عليها داك الماء، ونديروها فوق البوطه. هانتوما البنات انا شعلت على البوطه ودرتها على نار مهيله متوسطه، ما ديروهاش عاوتاني مهيله بزاف، المهم تكون غير متوسطه. غنخلي السكر ديالي حتى يذوب مع سنيده وتبدا تطلع ليا حتى ما يبقاش يبان لنا السكر، ونحسبوا له 3 دقائق. بالنسبه اللي عنده التيرمو يديروا فاش غادي يبدا، فاش يشوف داب لينا السكر يديروا يحسب حتى يوصل ليه 120. المهم تابعوا معايا المراحل. هانتوما البنات ها هو داب ليا السكر. هنايا في هذه المرحله بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش هذا غادي يحسبوا من هنا 3 دقائق ويطفاو عليه، واللي عندهم غيديروه ويتسناو توصل الحراره 120 درجه. فاش توصل 120 يحبس. هانتوما البنات من تقرب الوقت يوصل لكم ديروا 2 بيضات يقربوا في الراب باش يوليو بيض البيض، باش ما تجي فين توصل ديك 120 ولا 3 دقائق التالي غتلقى البيض البيض شويه طلع ونزيدو. هانتوما البنات ها هو السيرو ديالي وصل ليا دابا 111، غنتسنى عليه حتى يكمل 120. ها هو او ميم طو راني درت البيض ديالي تيطلع. هانتوما البنات دابا نبدا نزيد في هاد السكر ديالي.
هو البنات المورانك بعد ما طلع شتي راه تيجي، هانتوما تقلبوه ما يهبطش هكا، خاصو يكون تقلبوه هادي وما يهبطش ليكم. دابا غنبدا نعمرو في البوش. باش نزينو به لاطاك. غير تبعوا ديك المراحل اللي قلت لكم وراه يصدق لكم 100% ان شاء الله. ما تفوتوش ليه ديك 3 دقائق، راه محسوب ومعقول. البنات من بعد ما عمرت البوش ديالي انا نبقى غادا وتندير هكا. تنكملها كامل. المهم البنات انا نكمل الطارت ديالي في التزيين كامله ونرجع معكم. المهم البنات هي لاطاق ديالي من بعد ما زينتها بداك الموران كتجي على هذا الشكل. دابا غادي نكويها من الفوق. بالنسبه لي ما عندوش هذا راه يشعل الفران يكون على عافيه مهيله ويكون شاعل غير من الفوق ويدخلها حتى يتشوط حتى يتحمر المورانك ويخرجها. راه دغيا لا تحمر هيك شويه من الفوق، ما تغفلوش عليها. هي خاصنا نخليو ماشي كلشي غادي نديرو ليه هكا، خاص يبقى البيض فيها باش يدخل فيها داك المارون وداك الابيض. صافي البنات دابا غندير عليها اللوز كيفيه هكا. ما نكثروش فوق منها باش يبقى باين لينا داك المورانك. صافي وهكا كتكون الطاغط ديالنا وجدات. هانتوما شويه كتجي زوينه. المهم البنات غنخليها تبرد شويه ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي. المهم البنات هي لاطاغ ديالنا كتجي على هذا الشكل. هانتوما انا قطعت لكم باش تشوفوا الطبقات. شو كنتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. المهم البنات هي فاش تبغيو تقطعوها قطعوها بشويه حيت لاباط راها هشيشه بزاف. هانتوما البنات المهم كنتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم وكنتمنى انكم تجربوها. ما تنسوش البنات تشتركوا معنا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا بزاف بزاف على المتابعه. بسلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.